ليلة الحصاد، الليلة اللي غتشهد واش أرض المغرب غتبقى خضراء بالنخوة ولا غيغطيها قطران الغدر كفن. جمعنا لقيت تفاحة في جامع الفنا وسط البلاد وقدام الخلايق باش يدلنا، وخرج لينا السبع ديالنا بأفوكادو. ولكن وحسرته، السحر الكحل ردو مسخ بالعقل، عبد مأمور للشر وعينيه شاعلة بالكره. ملي هجم علينا حسينا بالحديد كيدوز في عظامنا، حيت اليد اللي كانت كتحمينا ولات باغا تقتلنا. فخيزيتا كانت كتشوف فيه وتبكي، وبأفوكادو فيق حنا خوتك. ولكن لا حياة لمن تنادي. تما وقف الحاج مانغا وقفة الرجال، وهز الزهر الفضي للسما وغوت بكلمة الحق. سبحان مغير الأحوال. واحد النور بيض بحال الحليب تفرقع في الساحة، عمى عيون الظلام وكسر سلاسل السحر الكحل. شفنا القطران كيدوب من اللحم خويا، ورجع أفوكادو، رجع السبع الخضر ديالنا. دار عند الخاين وقبطوا بيديه اللي ما ترحمش. تفرقعت تفاحة الغدر ومشى ريحها في العواصف. وفي ديك اللحظة ترتق الماء الصافي من تحت الأرض، غسل السواقي وسقى الخطارات، ورجعات الحياة لعروق بستان الأطلس كامل. اسمع الدقة المراكشية كتقلع الساحة. هذه دقة النصر، دقة الفرحة بالحق اللي رجع لمواليه. أنا مول البنان، ومعايا فريزيتا والحاج مانغا وبا أفوكادو. هذه كانت قصتنا، قصة فواكه بروح مغربية تقاتلوا على أرضهم وما رضاو بالذل. الخاين كيمشي كجيفة، ولكن جذور ولاد الأصل كيبقاو ثابتين في هاد الأرض. والبركة عمرها ما تخطى بلاد الأحرار. انتي ولا انت إلا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لآخر الفيديو.